مثلا خلي هنا ابو الصوف، البس البس، شوفنا الشكل، شوفنا الشكل، يا سلام. شكرا شلوب، شلوب يقول لي مبروك، شكرا شكرا. لو اكو درع مال الكلاب مثلك كان، ليش تقول كلاب مثلك؟ شوفكم يا هاي الغرفة شباب، بس هسه انتم ما تعرفوها، فد شوية اشرح لكم كل شيء. ها شلوب، شلوب شلونك؟ هاي قعدت بالمخزن اكل لحمايه لا نهائية. ما يصير، ما يصير، ما ياكل لحم لا نهائي، يريد بس لحم نهائي. اوكي هاي لقيناها بالحلقة اللي راحت. ابو صوف شو وقت توصل البيت باكر؟ شنو انتم شباب؟ خلي نروح لهدفنا هو البحيرة. اوكي هاي البحيرة شنو؟ الحظيرة. طلع لنا فائدة وشكله ايضا حلو. شوفوا هسه اذا نجي نفتح ال trap door. اوكي شوي لازم ندني ابو الصوف. اوكي لازم ندني شوي شباب، سوي هيك. اوكي هسه اذا نجي نفتح ال trap door. اوكي لازم ندني شوية بعد ابو الصوف. شيل هذا لازم نجيبها بالزاوية المضبوطه، مثلا نجيبها على الحافة كلش. نجي نفتح الباب، yep يا.